حقيقة الشيخ عبد الله الهراري المعروف بالحبشي رحمات الله عليه ورضي عنه. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله. أحبابي، إن الله يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق بين الناس عالم يعني يرجعون إليه في العلم، الله تعالى ابتلى الناس بأمر وما زلنا نراه ومر عليه زمن وهو يحصل، بأن أناسا على غير علم يتصدرون للناس فيفتون الناس بفتاوى ما أنزل الله بها من سلطان، فيضلون ويضلون. هؤلاء العلماء الأكارم الذين قبضوا، وهذا على مر الزمن. في العادة ما كان يأتي من يخلفهم بمكانتهم أو قوتهم أو علومهم أو تبحرهم بالعلم، لكن الله تعالى لا يترك هذه الأمة من غير من ينشر دينها ويجدد للناس أمر العقيدة ويرد على البدع الفاسدة التي تخالف منهج القرآن ومنهج السنة ومنهج النبي الأعظم صلى الله عليه وسلم. والحسد يا أحباب كان حصل، ويقال إنه أول ذنب حصل في المخلوقين، حسد إبليس لسيدنا آدم عليه السلام. إبليس حسده ثم كفر بالله فاعترض على الله فطرد من رحمة الله. قابيل حسد أخاه هابيل، هما ولدا آدم عليه السلام، فقتله والعياذ بالله. وهكذا الكفار، وعلى مر الأيام كان هؤلاء العصاة والكفار يحسدون الأكارم الأكابر كالأنبياء الكرام. أنبياؤنا الأنبياء عليهم السلام كان بعضهم يضرب حتى يغشى عليه، بعضهم كان يحبس. يوسف نبي الله حبس، سيدنا نوح ضرب حتى غشي عليه، ومنهم من أوذي ومنهم من قتل. هذا يحيى عليه السلام قطعت يده ورجله ورأسه صلى الله عليه وسلم. نبي الله عيسى حاولوا قتله فرفعه الله إلى السماء الثانية. فإذا يا أحباب، التاريخ فيه العبر وفيه ما يتعظ به العبد إن تفكر. وكذلك صحابة رسول الله الكرام رضوان الله عليهم وآل بيته الذين هم رضي الله عنهم كانوا على آثار الأنبياء عليهم السلام. ثم تبعهم التابعون وأتباع التابعين إلى زماننا. لا شك زماننا فيه شدة، حتى إن عالما من العلماء من 500 سنة تقريبا قال عن القضاة في زمانه: هم كقريبي عهد بإسلام. ثم يا أحباب تجد أن أناسا يتصدرون للعلم من زمن بعيد. كان رجل والعياذ بالله تعالى في زمن سيدنا علي يتصدر للعلم ويدعي ما ليس فيه. سيدنا علي علم حاله فقال له: أنت من؟ قال: أبو فلان. قال: أنت أبو اعرفوني. فإذا منذ ذلك الزمن طلع من يدعي العلم وليسوا أهلا للعلم. وهناك يا أحباب أيضا من يذكرنا بالصحابة الكرام وآل بيت رسول الله الكرام، فهؤلاء وصلنا علمهم المتصل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم عبر مشايخ تلقوا بالسند المتصل إلى نبينا الكريم. ومنهم رجل عرفناه والتقينا به وأكرمنا الله أن درسنا عليه رحمه الله، عرف بالشيخ عبد الله الهراري الحبشي رحمه الله، وهو نسبة إلى الحبشة. إذا واحد قيل فيه حبشي هذه ليست مذمة، نسبة إلى بلاد الحبشة، هذه البلاد التي هاجر إليها الصحابة قبل المدينة المنورة. بعض الصحابة أمرهم النبي عليه الصلاة والسلام فهاجروا إلى الحبشة، والتي كان ملكها
أصحمة النجاشي الذي أسلم وحسن إسلامه، وفي الحبشة دفن صحابة من صحابة رسول الله عليه الصلاة والسلام. الشيخ عبد الله الهرري، وهو قرشي النسب، وهو من هرر التي عرفت بمدينة العلم والعلماء. أنا لن أتكلم كثيرا عن زهده وكرمه وصبره وعلمه، بل أقول ما قال بعض من التقى به من غير تلاميذه: إنك إن سمعته في الحديث تظن عاش حياته يسمع أو يتعلم أو يتلقى فقط علوم الحديث، وإذا سمعته في التفسير وعلوم القرآن تظنه عاش حياته فقط في علوم القرآن، وإذا سمعته في علوم اللغة النحو وغيرها ترى كأنه ما تعلم إلا علوم اللغة. وكذلك يا أحباب الفنون الأخرى، لكن شغله رحمه الله إصلاح عقائد الناس. حتى إن بعض الصالحين الأولياء في الشام وغيرها حين التقوا ببعض تلاميذه وكانوا لا يعرفون أنهم من تلاميذه قالوا لهم: أهلا بتلاميذ معلم الناس التوحيد. وبعضهم قال لهم: أهلا بحراس العقيدة. فعرف رحمه الله أنه كان يركز على العقائد، كان يدرس الناس أن الله تعالى ليس له هيئة ولا صورة، منزه عن الشكل والهيئة والكمية، منزه تبارك وتعالى عن المكان والجهات وعن صفات المخلوقين. هذا الذي كان يدرسه الناس، ويدرس الناس أن الأنبياء عليهم السلام معصومون. أحببت في هذه الحلقة أحبابي أن أركز على ما يقوله الشيخ عبد الله في بعض المسائل المعاصرة، والتي هي يحتاج الناس أن يعرفوا الشيخ عبد الله هو ماذا، في التصوف ماذا، في العقائد ماذا، هو في الأحكام ماذا. طيب، هو فكر جديد؟ هل هو ما يقال فيه حق؟ هل كل ما قيل فيه من مدح وثناء هو صواب؟ هذا الذي إن شاء الله سأبين. لكن لا شك الناس يقولون: أنت من تلاميذ الجمعية، جمعية المشاريع، جمعية الشيخ عبد الله الحبشي، فإذا أنت تمدحه. أنا أقول لكم: الاستعلام قبل الاتهام، والمنصف يراجع، والإنسان الذي في قلبه حقد وحسد الحسد يقتله. فإذا الإنسان إذا أراد الصواب يبحث عنه. اعرف الحق تعرف أهله. نحن لا ندعي أنه نبي الله، ونحن لا ندعي أن المشايخ أو الأولياء لا يقعون في خطأ. وقد قال الإمام الرفاعي رحمه الله: لا تنظر إلى المرء وهو يمشي على وجه الماء، ولكن انظر إلى كلامه عند الإفتاء. وكثير من الناس الذين حسدوا الشيخ أو تشوشوا من قبل حزب الإخوان أو المجسمة في زماننا، الذين هم طعنوا بشيخنا وافتروا عليه، أو هم مشوشون، تراهم إذا سمعوا من لا يعرفون أنه من تلاميذ الشيخ ماذا يقولون؟ هذا كلام حلو، هذا كلام طيب. لكن مثل الأحباش، لما الأحباش لا يقتدون بك؟ فيقول لهم: هذا أنا من تلاميذ الشيخ عبد الله الهرري رحمه الله. نعم يا أحباب. وسيدنا الإمام علي عليه السلام يقول: ليس الحق يعرف بالرجال، ولكن الرجال يعرفون بالحق. فإذا يا أحباب، هذا الشيخ عبد الله رحمات الله عليه، الذي أعطاه الله العمر المديد، وعاش عمر أكثر من 100 سنة، وعاش حياته يعلم الناس الخير، الزاهد الصوفي التقي الورع، الذي شد الناس بالحال والمقال، ليس فقط بالكلام بل بالفعل. أعماله كانت تشد الناس إليه وتجذب القلوب. نعم، إنه المحدث الحافظ الذي كان يضبط أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم بالسند إلى النبي الأعظم عليه الصلاة والسلام. وألخص
بعضهم قال فيه كذا وكذا، وبعضهم قال فيه كذا وكذا، وبعضهم طعن به، وبعضهم مدحه، وبعضهم أثنى عليه، وافتروا عليه في أمر العقائد وفي أمور الفروع وفي غيرها، بل انتقدوه بأمور وافتروا عليه بأمور. فأنا ألخص لكم وليس فيها إطالة. يتلخص ما انتقد أو اعترض به على الشيخ رحمه الله على 3 أنواع. هذه الأمور الثلاثة: الأولى هي عقيدة المسلمين، عقيدة أهل السنة والجماعة. كيف يعني؟ بيقول لك واحد كيف يعني انتقدوا عليه على عقيدة المسلمين؟ قالوا إن الشيخ عبد الله ينفي صفات الله. أعوذ بالله، هذه كتب الشيخ موجودة يدرس فيها الصفات الواجبة لله، لكن مرادهم هؤلاء المجسمة أن الشيخ عبد الله رحمه الله كان يؤول المتشابهات، يعني يقول لا تؤخذ النصوص المتشابهة على الظاهر الذي يوهم ما يخالف قول الله ليس كمثله شيء، كان يردها إلى المحكمات. وهذا طريق أهل السنة والجماعة، وهذا من أيام الصحابة إلى أيامنا هم على هذا يؤولون المتشابهات، سواء تأويلا تفصيليا أو تأويلا إجماليا، ويسمى التفويض. واعترضوا عليه لأنه يمدح رسول الله ويحتفل بالمولد، ومن من المسلمين يحرم الاحتفال بالمولد إلا هؤلاء الذين حرموا البركة وحرموا حب الرسول على وجهه صلى الله عليه وسلم. وكذلك اعترضوا عليه لأنه يجيز الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بعد الأذان جهرة، وهذا ما حرمه إلا هؤلاء المجسمة كالألباني الذي كان في الشام في زمن المفتي أبو اليسر عابدين رحمه الله، مفتي سوريا السابق، والذي كان واحد من المؤذنين يؤذن فصلى على الرسول صلى الله عليه وسلم بعد الأذان جهرا. فماذا قال له هذا الرجل من أتباع الألباني؟ قال والعياذ بالله هذا حرام، هذا كمن ينكح أمه. أعوذ بالله. الشيخ أبو اليسر كان من الطيبين الآمرين بالمعروف الناهين عن المنكر، فأرسل خلف الألباني ومنعه من التدريس وقال له إن عدت إلى هذا طردناك. ثم مات بعد مدة يسيرة فاستفحل أمر الألباني ونشر فساده بين الناس. اعترضوا على الشيخ عبد الله الحبشي رضي الله عنه وأرضاه لأنه يقول هناك بدعة حسنة وبدعة سيئة، يعني الشيء الذي أحدث بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم يزان بالميزان، إن وافق الشرع نأخذ به، وإن خالف الشرع فلا نأخذ به. وهذه قالها الشافعي والبيهقي والنووي وغيرهم، ليس فقط الشافعية بل على هذا كل المسلمين. واعترضوا على الشيخ عبد الله الهرري رحمه الله لأمثال هذا، منها أنه رحمه الله تعالى كان يبيح حمل السبحة، لأن هؤلاء كانوا يقولون بعكس ذلك، كانوا يعتبرون حمل السبحة شركا والعياذ بالله تعالى. فإذا هذا النوع الأول الذي انتقد على الشيخ عبد الله الهرري، وهذا المنصف ينظر بأن هذا انتقاد على عقيدة القرآن، على عقيدة الصحابة، على عقيدة التابعين، على عقيدة أهل المذاهب الأربعة، على عقيدة مئات الملايين من المسلمين من الأشاعرة والماتريدية. هذا النوع الأول. النوع الثاني هو بعض المسائل الخلافية في الفروع في الفقهيات، وهذا أمر يا أحباب الكل يعلم بأن هناك مذاهب معتبرة، الله تعالى أكرم الأمة ورحمها بهذا الاختلاف الطيب المعتبر الذي حصل بين الشافعي ومالك وأبي حنيفة وأحمد وسفيان والأوزاعي ونحوهم من العلماء الأكابر المجتهدين.
فالشيخ عبد الله رحمه الله كان يقول أحيانا بقول الشافعي، وأحيانا بقول مالك، وأحيانا بقول أبي حنيفة، وهذا فيه تسهيل على العوام أمثالنا حتى الواحد لا يبتعد عن الدين أو حتى لا يقع في الحرام. فكان الشيخ رحمه الله يهون على الناس بهذه المسائل المعتبرة، وكثيرا ما كان يقول رحمه الله: اعملوا بأن تخرجوا من الخلاف، يعني بيقول لهم اعملوا هيك حتى تعملوا بالأحوط، لأنه هيدا فيه خروج من الخلاف. هيك يا أحباب، مع بيان أنه هذا حق وهذا حق، هذا اجتهاد معتبر وهذا اجتهاد معتبر. فانتقد عليه مثلا أنه الشيخ عبد الله ما بيدفع زكاة جامعته. هذا كلام منه صحيح، بل كتاب الزكاة نص عليه الشيخ بكتابه المعروف البغية وكتاب المختصر وغيرها من كتب الشيخ رحمه الله. إلا أنه مثلا هناك مسائل المالكية والشافعية عندهم في هذا الأمر اختلاف في أمر العملة الورقية عن الحنفية، والشيخ في كتابه ذكر الاختلاف ثم قال لهم: والأحوط تزكيته خروجا من الخلاف. فإذا النوع الثاني صاروا يعترضون وقالوا الشيخ عبد الله كذا، الشيخ عبد الله كذا، وهي مسائل الفقهاء هم جهلوها. وأما الأمر الثالث، وهنا الأمر الذي يحتاج إلى توضيح، الذي أكل قلوبهم الحسد والحقد ونحو ذلك والتكبر، ما قبلوا الحق، صاروا يقولون الشيخ عبد الله يحلل المفاخذة. أعوذ بالله، يعني أن ينام الرجل مع المرأة التي لا تحل له ويصير هناك الفخذ على الفخذ. قالوا الشيخ عبد الله يحلل هذا. الشيخ عبد الله نص على حرمة هذا، بل كان يحرم وما زال إلى أن مات يذكر هذه المسائل. حرام أن تصافح المرأة الأجنبية التي لا تحل لك بلا حائل. إني لا أصافح النساء، هذا حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا بالإضافة إلى أن قالوا البيض والدجاج لا يأكل الشيخ البيض، لأن الديك ما عقد على الدجاجة، ولا يأكل جماعته العسل لأن النحلة بزعمهم دخلت إلى البستان من غير استئذان. وقولهم لا تنام المرأة أمام الجدار لأن الجدار من الذكور. هذه كلها سفاهات تفاهات لا برهان لهم ولا دليل. بل البعض افتروا على الشيخ بأشد من هذا وعلى تلاميذه حين وجدوا أن هذه الجمعية المباركة لها انتشار بعشرات من الدول. الشيخ عبد الله له تلاميذ ومريدون وأحباب وأنصار وأتباع، ورأوا أن لهذه الجمعية مؤسسات تربوية جامعية كشفية اجتماعية صحية، ورأوا أن هذه الجمعية المباركة تعمل بالإمكانات القليلة التي يجمع التبرعات من أتباعها ومحبيها ومناصريها ومؤيديها، حتى إن النساء يضعن الحلية حتى طلعت هذه المؤسسات. رأوا هذا أكلهم الحسد، فلذلك افتروا على هذه الجمعية ما افتروا. نعم يا أحباب، نحن لا نقول نحن فقط من يفهم، نحن لا نقول فقط نحن أهل السنة نكون كذبنا ما ندرس. نحن نمد أيدينا إلى كل إنسان طيب منصف من أهل السنة والجماعة، بل نحن نمد أيدينا إلى كل إنسان يعمل لمصلحة الأوطان وحفظ البلاد من التطرف والغلو، من الشيء الذي عرف بالإرهاب المذموم. حتى إنه قيل في زمن من الأزمنة وقتل الشيخ نزار حلبي رحمه الله رئيس الجمعية السابق لأنه كان بزعمهم يحلل التوسل بالأنبياء ويحتفل بالمولد، قتلوه. نعم، الشيخ عبد الله رحمه الله أسس منهجا قبل الحجر، الجمعية قبل أن تبني الحجر ربت الأجيال والبشر، وقاد هذه الجمعية بعد مقتل الشيخ الشهيد نزار حلبي رحمه الله رئيس الجمعية الشيخ حسام قراقيرة حفظه الله تبارك وتعالى. هذا الإنسان الحكيم
الذي عقله نير والذي عرف بحكمته وحنكته كان يحافظ على هذه المؤسسات وما زال، بل زادت وتوسعت بفضل الله تبارك وتعالى. فالشيخ عبد الله من أهل السنة والجماعة. الشيخ عبد الله في الإلهيات هو منزه موحد، يثبت الصفات مع التنزيه ولا يعطل ولا يشبه. في أمر النبوات الشيخ عبد الله يثبت العصمة للأنبياء، وأن الله تعالى حفظهم من الكفر ومن الكبائر والصغائر التي فيها خسة ودناءة. فالشيخ عبد الله رحمه الله في أمر العقائد فيما يتعلق بالله تبارك وتعالى يثبت الصفات مع التنزيه، لا يعطل ولا يشبه. وأما في أمر النبوات يعني ما يتعلق بالأنبياء الكرام عليهم الصلاة والسلام، فالشيخ عبد الله يثبت لهم العصمة عن الكفر والكبائر وصغائر الخسة قبل النبوة وبعدها. وأما منهجه رحمه الله في أمر التصوف فهو الذي عرف بأنه كان يعطي الطريقة الرفاعية والقادرية والنقشبندية والشاذلية، بل وقد أجيز بالطرق 40 من طرق أهل الله، هذه الطرق الصوفية الطيبة الصادقة، وهو الذي كان يدافع عن التصوف، لكن كان يبين أن هناك شطحات طلعت وظهرت من بعض المنتسبين للطرق، هذا لا يعيب الطريقة، إنما يعاب الذي شذ وانحرف عن معتقد وطريقة الطيبين من الصوفية. وأما في مسألة الفرق فالشيخ عبد الله عرف كما عرف الذين قبله من الأكارم كأبي منصور البغدادي والأسفرايني وغيرهم الذين تكلموا في الفرق فردوا على القدرية والمعتزلة والخوارج والجهمية والمشبهة كالكرامية وغيرهم. وأما في مسألة القدر فالشيخ عبد الله على ما عليه حديث جبريل المشهور: وتؤمن بالقدر خيره وشره. أما الأشاعرة فهو الذي يدافع عنهم وينصرهم، وأما الماتريدية فهم إخوان الأشاعرة، حتى قال ما قاله محمد مرتضى الزبيدي: إن أهل السنة والجماعة هم أشاعرة وماتريدية، وهم مئات الملايين والحمد لله تعالى. وأما موقفه من التوسل والتبرك وزيارة القبور، قبور الصالحين ونحوها، فهو على منهج الأوائل، يعتقد فيهم أنهم سبب، وأن الله تعالى هو خالق الأسباب، وأن الله تعالى جعل هؤلاء فيهم البركة، والله تعالى هو خالق المنافع وخالق المضار. وأما موقفه من الصحابة فهو الذي نص في كتابه رحمه الله بأن من سب الصحابة جملة فقد كذب القرآن. وأما قوله في طلحة والزبير وعائشة رضي الله عنهم وأرضاهم فهو كما قال الإمام أبو الحسن الأشعري قبله: فذنبهم مغفور. لماذا؟ لأنهم من المبشرين بالجنة رضي الله عنهم وأرضاهم. فإذا يا أحباب، الشيخ عبد الله لم يأتي بجديد، وكان يحثنا على أن نصل كل المشايخ الطيبين، وما زال جمعيتنا ومشايخنا وأحباب الشيخ يمدون أيديهم إلى الطيبين، لا إلى المنحرفين، لا إلى الذين خالفوا منهج القرآن والسنة الثابتة. نحن لا نتوافق مع هؤلاء المجسمة ولا حزب الإخوان التكفيريين الشموليين، ولا مع كل إنسان يعارض دين الله تبارك وتعالى، يعني لا نشجعه على الباطل. الشيخ عبد الله الهراري الحبشي العبدري الشيبي نفعنا الله به، هذا قبره موجود، هذا قبره ملاصق لمسجد برج أبي حيدر، لم يعمل له القبر الذي دفع عليه الآلاف، ولا عمل له ما يعمل لكثير من الزعماء ونحوهم، وإنما نعتقد فيه الخير ونعتقد فيه الصلاح. هذا شيخنا، هذه حقيقته رحمات الله عليه. اختصرتها لأنك إذا تكلمت عنه
لأخذت الساعات والساعات والساعات. هذا في مناقبه وآثاره الطيبة، جمعنا الله به في الفردوس الأعلى. كانت وفاته في رمضان، لذلك تكلمنا عنه في رمضان ونتكلم عنه في غير رمضان. الله تعالى يجزيه عنا خيرا، وهل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ رحمات الله عليك يا شيخ عبد الله، يا من علمتنا الإيمان، يا من علمتنا الطهارة، يا من علمتنا الاعتدال والوسطية والانفتاح الطيب، يا من علمتنا ذم الإرهاب المذموم والتطرف والعمل على حفظ البلاد والأوطان والتعايش الحسن. الله يجمعنا بك في الفردوس الأعلى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.